السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن علامات لو الدكتور شافها في المريض ممكن يتوقع إن هذا المريض هيصاب بالسرطان أو عنده سرطان، ولكن لم يتم التشخيص بعد. إحنا نسمي المتلازمة دي متلازمة الأباعد الورمية. المتلازمة دي مع الأسف الشديد موجودة بنسبة 20% من الحالات في الأورام، وعادة دي بتيجي في السن المتوسط أو السن الكبير، وهذه الأعراض بتسبق الورم السرطاني، فلازم الأطباء ياخدوا بالهم كويس من هذه الأعراض، لأن هذه الأعراض لما بتظهر يبقى لازم الدكتور يبتدي يبحث عن الورم السرطاني فين. معظم الأعراض دي هي بتيجي عند الناس اللي عندها سرطان في الرئة أو سرطان في الثدي أو سرطان في الخصيتين أو سرطان لمفاوي. الناس دي كلها معرضة لهذه المتلازمة أو هذه الأعراض. أولا لازم نبقى فاهمين إن معظم الحالات دي هي بتيجي بأعراض عصبية أو أعراض في الجلد أو في الدم أو في العضلات والمفاصل. طيب إيه سببها؟ سببها لما بيحدث ورم سرطاني بيبتدي جهاز المناعة يطلع أجسام مضادة، ويطلع التي ليمفوسايتس عشان تهاجم هذا الورم. لكن مع الأسف هي لا تهاجم هذا الورم، وبتهاجم الخلايا السليمة بتاعة الجهاز العصبي. وفي بعض الأحيان بينتج عن هذه المهاجمة أعراض زي هذا. مثلا المريض يحصل له ضعف في الذاكرة، نسيان، تلعثم في الكلام، اضطراب في الحركة. المريض ده النوم عنده بيبقى مش منظم، متلخبط، ساعات ينام كتير، ساعات ينام قليل. المريض ده في صعوبة عنده في الحركة، في صعوبة في البلع. المريض ده أساسا بيجيله التهابات في الأعصاب، وبالتالي ممكن ما يحسش برجليه. كل العلامات دي علامات خطيرة جدا، لازم الدكتور ينتبه إليها ويعرف إن ممكن يكون هذا المريض مصاب بسرطان في البداية. طبعا في بعض الأحيان بيجي ألم في العضلات أو وهن في العضلات، يبقى المريض مش قادر يقوم أو يتحرك. في بعض الأحيان بتيجي أعراض في الجلد، نلاقي مناطق في الجلد غامقة تحت الإبطين. في بعض الأحيان بتطلع بعض البثور، أو ساعات يحصل غرغرينة في بعض الأطراف. أيضا في الدم ممكن المريض ده يجيله زيادة في كرات الدم الحمراء، أو ممكن يجيله أنيميا شديدة غير معروفة السبب. كذلك ممكن يحصل تغير في الغدد الصماء. المريض ده ممكن يحصل له زيادة في الكالسيوم، وطبعا ده يؤدي إلى زيادة إن هو عايز يشرب كتير ويتبول كتير. ممكن يحصل له انخفاض كمان في الضغط بتاع الدم. كل الأعراض دي أعراض متلازمة الأباعد الورمية، اللي لازم كلنا كأطباء ناخد بالنا منها، على أساس إن أي مريض يشعر بهذه الأعراض لازم ندور في جسمه على الورم، لأن هو في البداية دلوقتي. عادة هذه الأعراض بتسبق الورم بعدة أسابيع. طيب بالنسبة للتشخيص بتاعها، طبعا معظم الحالات دي بتروح لدكتور المخ والأعصاب، وطبعا الدكتور بيعمل الفحوصات اللازمة، صورة دم، بيعمل فحص للهرمونات، في بعض الأحيان بيعمل أشعة مقطعية على المخ أو رنين مغناطيسي، في بعض الأحيان بيعمل بذل للنخاع الشوكي، في بعض الأحيان بنعمل مسح ذري للجسم كله عشان نقدر ندور فين السرطان موجود. لكن
في بعض الأحيان ما بنعرفش فين السرطان لأنه ما بيكونش لسه ظهر، فلازم المريض ده هو نتابعه كل 3 شهور أو كل 6 شهور، لأن في مرضى بيحصل لهم تغيرات شديدة زي ما قلت، ممكن يحصل صعوبة في الحركة، زي ما يقدرش يتوازن، أو بيجيله دوخة باستمرار، أو حركة العين اللا إرادية بتبقى مش قادر يتحكم فيها، أو بيشوف الحاجة مزدوجة. كل الأعراض دي لازم ان احنا ناخد بالنا منها كويس. النقطة التانية اللي انا عايز اقول عليها بالنسبة لهذا المريض، بالنسبة للعلاج بتاع هذا المريض، العلاج لازم ان احنا نشخص فين الورم بالظبط، وفي نفس الوقت نعالج الورم، اما بعملية جراحية او بإشعاع او بكيماوي. طبعا كل ما احنا اكتشفنا هذا الورم مبكرا كل ما كانت النتائج ممتازة، وكل ما كان هذا الشخص ترجع تاني حالته الى الطبيعي، والاعراض العصبية او الجلدية او الهرمونية او المخاطية في الفم، او كل الحاجات دي كلها بترجع للطبيعي مرة تانية. طبعا في بعض الاحيان بنلجأ للكورتيزون، في بعض الأحيان بنلجأ للأدوية المثبطة للمناعة زي السايكلوفوسفاميد أو الأزاثيوبرين. في بعض الأحيان بنعمل فصل للبلازما، يعني بناخد دم المريض نشيل منه البلازما ونرجع له تاني كرات الدم الحمراء والبيضاء والصفائح الدموية. في بعض الأحيان بندي اميونوجلوبولين مناعي. طبعا هذا المريض زي ما قلت الأعراض بتاعته مختلفة، يعني ممكن يجي لهذا المريض مثلا أعراض زي ما قلت في الدم، أعراض في الجهاز العصبي، أعراض في الهرمونات. بعض الأحيان بنلاقي هذا المريض عنده ضغط عالي أو ضغط منخفض، بنلاقي المريض هذا المزاج بتاعه مش طبيعي، ساعات يبقى غضبان، ساعات يبقى هادي جدا زيادة عن اللزوم. بيجيله المريض ده ساعات بيحصل له عدم إحساس بالجلد بتاعه. طبعا أول ما الدكتور يسمع هذه الأعراض بدون سبب، يعني المريض ما عندوش أي مشكلة أصلا من الأول، فأول ما الدكتور يسمع هذه الأعراض إن في أعراض جدت عليه سواء كانت في الهرمونات أو في الجهاز العصبي، لازم يتطرق إلى ذهنه متلازمة الأباعد الورمية، البارا نيوبلاستيك سندروم، عشان يقدر يشخص الورم وهو صغير قبل ما تفاقم الموضوع والورم السرطاني يبتدي ينتشر في جسم هذا المريض. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.